إخواني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الدرس الأخير من سلسلة دروس الإكسل للمبتدئين. إذا اليوم غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا لامبريسيون ديال هاد لي فوي ديالنا من بعد ما درنا مثلا لي دوني ديالنا بحال هكا. باغ اكزومبل غادي نشوفوا كيفاش نديروا لامبريسيون. دونك بالنسبة للامبريسيون عندنا جوج ديال الطرق، سوا غادي نشوفوا الراكورسي كلافي ديالنا، سوا غنمشيو للفيشي ونديرو امبريمي، نكليكيو على امبريمي. دونك لامبريسيون غادي تجينا هنايا واحد لابيرسو هنايا في هاد لابارتي. دونك هنا عندنا في هاد لونغلي هنايا عندنا سوا غادي نامبريميو لي فوي اكتيف ولا امبريميو لو كلاسور كامل، يعني بلي فوي كاملين اللي فيه، سوا غادي امبريميو غير لا سيليكسيون. الا كنا دايرين غير واحد لا سيليكسيون مثلا غير هاد باغ اكزومبل غير هاد لا بارتي ديال هاد لو طابلو هذا مثلا ممكن نديروا لها غير لا سيليكسيون. ما عرفتش انا وقيلا كنت مسيليكسيوني لو غرافيك وقيلا. دونك لا كاين غير لو طابلو. دونك بحال هكا كما قلنا ولا الفو اكتيف. عندنا هنايا لي باج اللي بغيت نامبريميهم، ممكن ندير من لا باج 1 باغ اكزومبل حتى لا باج 2 باغ اكزومبل الا كانوا دو باج. عندي لورينتاسيون هنايا، ممكن ندير اورينتاسيون بورتري ولا بيزاج باغ اكزومبل. لا بيزاج غتجيني الورقه يعني على العرض. نعزل لو تيب ديال الورق اللي بغيت نطبع عليه، سواء A4 A3 اكسيتيرا، يعني كاع لي تيب ديال الوراق. كاين هنا لا مارج سواء بغيت دي مارج كبار سواء دي مارج صغار. دونك هكا عندي هنايا لا ميزون نيشيل، بغيت ناجوستي لا فوي مثلا ا اون باج ممكن اجوستيها باغ اكزومبل هكا. ممكن هادو لي زيليمون الا ما قدونيش باغ اكزومبل ممكن نمشي للميزون باج هنايا نكليكي عليها. دونك هاد الميزون باج فيها بزاف ديال الحوايج، حتى هي فيها الا بغيت نقص من لاطاي ديال لامبريسيون باغ اكزومبل ولا نزيد مثلا. الا بغيت نقص نقدر نعطيها مثلا هنا غير 70% مثلا من لاطاي. دونك هكا هانتوما تلاحظوا غادي ينقص ليا هذا شويه. دونك كاين بزاف ديال هذا نخليوها 100%. عندي هنايا لي مارج ديالي، يعني الا بغيت نقاد لي مارج في الغوش في الهو في لونطيت مثلا دغوات والبي دو باج. دونك هنايا بغيت نسونطري هادشي كامل، هاد الكتابه ديالي سواء اوريزونتالمون سواء فيرتيكالمون ولا لي دو. دونك اوريزونتالمون هانتوما غتلاحظوا غتجي الوسط، سواء بغيت ندير السونطراج حتى فيرتيكالمون. دونك هنا في مارج ندير سونطراج فيرتيكال. دونك ها هي اوكي. دونك اوريزونتال و فيرتيكال. عندي واحد الشيء اخر اللي مهم هو لونتيت اي لو بي دو باج، يعني الا بغيت نزيد اونتيت ديال الباج بيرسوناليزي مثلا عندي اللوغو ولا هذا بغيت نزيدو غادي نديرو هنا في لونتيت مثلا. غنجي لونتيت بيرسوناليزي، ممكن ندير نانسيري هنايا مثلا واحد ليماج باغ اكزومبل مثلا. الا بغيت نانسيري انا واحد ليماج نجي للبيرو نانسيري اللوغو باغ اكزومبل هنايا اللوغو مثلا. نانسيري غير هذا اللوغو ديال الاكسل باغ اكزومبل. ها هو غادي نجي عندي هنايا لا بارتي سونطرال الا بغيت ندير فيها شي حاجه، ولا لا بارتي دوات بغيت نانسيري تكست، بغيت نانسيري مثلا اون دات مثلا. نجي لا بارتي دوات نقدر ندير اون دات باغ اكزومبل وندير حتى لور باغ اكزومبل وندير اوكي. دونك نجي البي دو باج بيرسوناليزي باغ اكزومبل، نجي لا بارتي سونطرال ممكن ندير مثلا لو نيميرو ديال لا باج مثلا. ندير نيميرو دو باج انسيري ان نيميرو دو باج وندير سلاش على هنايا انسيري لو نومبر توتال ديال لي باج. دونك بحال هكا اوكي. دونك هنا ممكن انسيري السميه ديال لو نون دو فيشي اللي عندي ديال ليكسل باغ اكزومبل. هنا لو نون ديالو كلاسور 2 ممكن انسيري بحال هكا وندير اوكي. اوكي دونك ها هو
واخا اللوغو جا كبير شويه، المهم ماشي مشكل. عندي لا دات هنايا، لوغ، عندي السميه ديال الكلاسور، عندي هنايا لاباج، يعني النيميرو ديال لاباج سور لو نومبر دو باج توتال. دونك اون فوا درت هاد العمليات كاملين، مثلا هاد اللوغو هذا بغيت نصغرو، راه ممكن انني نصغرو، يعني خصني نقص من لاطاي ديالو في لو فيشي الاصلي. ودونك اون فوا درت هادشي غادي نعزل لامبريمون ديالي اللي عندي هنايا، وغنكليكي على امبريمي. دونك هنا لو نومبر دو كوبي، الا بغيتي 2 كوبي ولا 3 كوبي ممكن نكليكي على امبريمي. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم، وشكرا جزيلا على المتابعة، والى اللقاء في دروس اخرى ان شاء الله.